يعني ما فكي معك. ما لها حل بنوب، رح تضل هيك هيك مبس راسك. ما رح سلمكن اياها يا بي. لا ما رح تسلمها. أبي روح بعت ورا منها وجيبها، الله يرضى عليك، أنا مسلمها براسي. سلمها لك شعلان وخلصني من الورطة اللي حطيتني فيها، الله يرضى عليك. ولك فهم شو عامل فيني؟ ولك انت فهمان شو مسوي فيني هلا؟ شعلان أبي برا في أكثر من 2000 ينكجري، 2000 ينكجري وأكثر، وهذا كله جماعة الزعفرنجي. وهذا الزلمة ما راح يرضى إلا يغسل شرفه وبدم بنته. عايبة لأنه لك حط حالك محله. أنا ما أكون محله لأعمل ذات الشيء. وفوق منه أكثر من 500 يرلي، هدول جماعة موسى أغا، وهدول كمان جايين مستلحمين، مو سالين عن شيء، بدهم شرفون، بده يغسل عاره عن ابنه. لك ابني لا تنسى، لا تنسى هي بحكم كنتون، كنة موسى أغا، مو حي الله يعني، لك صارت من حريمه، بده يغسل عاره وعار ابنه. شو قلت أبي؟ أبي ها لك علي ما حدا يدوس على خيالك طول ما أنا عايش فوق الدنيا. مصدقها هي ولا مالك مصدقها؟ قل لي شو؟ بحبها، بحبها يا بي. ولك حمار انت، ولك مالك عرفان شو عم تعمل لك شعلان؟ ولك هلا بعد ما صار ابوك سلطان الشام جاي يتقوم عليه عسكر الولاية كلها، ولك اخرب بيتك من حالك. ابي سلموني هذا البنت، سلمونا هالعايبة واطلع منها انت. يصطفلوا منها لها، يذبحوها ويغرقوها بدمها، اطلع منها انت، لك شغله فيها شرف. شعلان لا تضيع على ابوك الفرصة. شوف ابي، انا اذا طلعت برات المطرح هاد لازم تعرف انه مو بس ما بقدر احميك، انا عن نفسي ما بدي احميك بقى، خلص خلص. انا ما راح اضيع كل شيء عملته بحياتي مشان طيشك وحيوانتك. هاي قدام منك الفرصة هلا، فكر. الله معك يا أخ.